تراجع عمر بسرعة عن الباب، قلبه ينبض بجنون. نظر للهاتف، الرسالة ما تزال مفتوحة، صوته ما يزال يتردد في أذنه. صار يشوفك. فجأة انطفأت الأنوار، عم الظلام. ركض عمر نحو مفتاح الإنارة، لا شيء يعمل. أمسك بهاتفه وأشعل الكشاف، وعند أول حركة بهدوء سمع شيئاً يتسلل في الممر خارج غرفته، كأن شخصاً يزحف ببطء ويصدر صوت تنفس ثقيل. اقترب من الباب مجدداً، وهذه المرة لم ينظر من العين السحرية، بل وضع أذنه عليه. الصوت توقف، ثم من خلف الباب تماماً سمع همسة واضحة: دوري الحين، افتح. قفز للخلف وسقط على الأرض، وفي تلك اللحظة جاء إشعار جديد، رسالة صوتية من رقمه هو. فتحها، لكن هذه المرة لم يكن هناك صوت، فقط همسات مشوشة وصوت خفيف يشبه البكاء، ثم صمت. فجأة دوى الطرق على الباب مجدداً، لكن هذه المرة كان قوياً، عنيفاً، متسارعاً، ثم توقف، وببطء بدأ مقبض الباب يتحرك من تلقاء نفسه. عمر أمسك بهاتفه بقبضة مرتعشة، ليس للهرب، بل كأنه الشيء الوحيد الذي يربطه بالواقع أو بالجنون الذي يحدث. نظر إلى مقبض الباب وهو يدور ببطء مريع، ثم إلى شاشة هاتفه المضيئة. كانت الساعة تشير إلى 3:45 صباحاً، ثم ظهرت رسالة أخيرة، رسالة نصية من رقمه. لا فائدة، أنت اللي فتحت الاتصال. قرأها عمر مرة، مرتين. أنا فتحت الاتصال، همس لنفسه. كيف؟ متى؟ هل كانت تلك الرسالة الصوتية الأولى؟ هل كان مجرد استماعه هو الإذن؟ في تلك اللحظة توقف مقبض الباب عن الدوران. ساد صمت مطبق للحظات، أشد رعباً من الطرق العنيف. ثم بدلاً من الطرق بدأ صوت خدش خفيف، ليس على الباب، بل على شاشة الهاتف في يده، كأن شيئاً يحاول الخروج من الجهاز نفسه. ظهرت شقوق رفيعة كالشبكة العنكبوتية على الزجاج، تتسع ببطء، مصدرة صوت طقطقة خافتة. جمد الرعب عمر في مكانه، عيناه مثبتتان على هاتفه الذي أصبح الآن مصدر الخطر الأكبر. البوابة التي